فأعداء كثير اشتغلوا في التجارة كثير، كان معهم دكاكين، كانوا يجيبوا بضاعات ويبيعوا في هنا في عدن، وفي قليل ناس اشتغلوا في الحسابات، وفي ناس كانوا صايغين. صايغين تعرفي شو هذا؟ صايغين تصرف، لكن مش كثير. كانوا صايغين في الذهب وفي النحاس وفي كمان كثير اشتغلوا عند الانجليزي كمان. في اشتغلوا كراني صخير عند الانجليزي كان اشتغلوا. في كمان ناس اشتغلوا في المطبعة، كانوا يطبعوا الرحالات في المحكمة، كانوا ناس كانوا يشتغلوا في المحكمة يهود، وفي ناس كانوا هناك يطبعوا الرحالات سمعت في المحكمة. وفي كرانين كانوا يشتغلوا عند التاجرين، يعني كانوا يعني سيدي مثلا هيك، سيدي مناحم أبي كان معه اثنتين حاجات، كان تاجر وكان كمان معه دكان يسوي طرابش اللي يلبسون طويل في عدن، لبسنا كلنا يلبسوا كلهم طرابش. السيدي كان معه دكان حق طرابش كمان اشتغل طرابش. حتى ستي زوجته ستي حنونة عاونته في الطرابش. أبوها كان يشتغل عند سيدي في هذا، كان يشتغل عنده كمان في الطرابش، كان عنده كمان عنده كثير اشتغل. أبوها يحب سيدي كان يشتغل عنده كثير، وعياله اشتغلوا في التجارة، كانوا يجيبوا من برا يجيبوا تجار حتى من شينا جابوا، كان جابوا باز، جابوا حوايج، جابوا كل حاجة الذي نحن نعرف لما يبيعون كانوا يجيبوا على الصوين. وفي ناس جابوا في البضاعة حق الجلد، كانوا يجيبوا جلد يسووا مخزن جلد بعدين يبيعون. لكن كثر الشغل حقنا في عدن حقنا تجارة أو دكان أو يشتغلوا مع الأعراب حق الحوايج كذا. كان كثر الشغل حقنا. كانوا العدنية شغلهم حاجة مليح، كانوا الصبح يروحوا يصلوا، يجوا البيت يتصبحوا، بعدين يجوا يسافروا التواي، ليش كانت تجي مركب يشتغلوا. بعدين الظهر النسوان في البيت ينقحون الاكل، يودون الاكل بطواوس، بعدين يشيلوا الاكل لما عندهم البيت، لما التواي هناك ياكلوا، بعد بعضهم يرجعوا يصلوا ويتعلموا بالليل. ما فيش حاجة ثانية يعني ثانيين. كذا كنا. ايوه النسوان ما كانش يشتغلوا برا، النسوان كلهم كانوا في البيت ينقحوا، يخبزوا، ينفضوا، يصبنوا، ما كانوش يشتغلوا برا. النسوان كثير ما يشتغلوش برا، كانوا يشتغلوا لكن مش كلهم، في كثير، في خياطين لكن في البيت، وفي ناس يسووا دراز لكن في البيت، كله في البيت ما فيش برا. وفي نسوان كانوا يسووا كما يقولوا لحوح ولا ذا ويبيعوه برا، لكن في البيت في كانوا يسووا، في كانوا يسووا. وفي واحدة اسمها بتو كانت تخبز خفوش وتبيع، أبل كله في البيت ما فيش برا. وفي يسووا لحوح نسوان، أبل كله نسوان.